D'abord غادي نشوفوا le barycentre de 4 points pondérés. يعني غادي ناخدو سوا ناخدو 4 points. دابا تكونوا عارفين شنو نديرو، ناخدو AA B B C C et D D. باش متفقين؟ هادو 4 points. يعني ملي كيكون عندي لا سوم دي كويفيسيون ديفيرون دو زيرو بإمكاني نهضر على لو باغيسونتر. يمكن لي نكتب il existe un unique point G tel que AGA plus BGB plus CGC plus DGD égale le vecteur nul. وكذلك لا بروبريتي فوندامونتال بامكاني نكتبها باش نخرج منها هاد لا غولاسيون، لان هاد لا غولاسيون خرجت من لا بروبريتي فوندامونتال. لا غومبلاسيت ام باغ جي غادي نلقى هاد لا غولاسيون. متفقين؟ حنا عرفنا هاد لا ديفينيسيون. بامكاني نكتب que G c'est le barycentre de ce système AA BB C C et D D. Ce système c'est un système pondéré. D'abord غادي نشوفوا deux propriétés اللي هما l'homogénéité et l'associativité. بالنسبة l'homogénéité شنو قلنا في l'homogénéité؟ يعني الا كان عندي جي هو لو barycentre de ces points يعني يمكن لي نكتب que G c'est le barycentre de A KA B KB C KC et D KD. يعني بدات كتسهل عليكم دابا الامور. وما ننساش بلي الكا سي ان ريال نون نول. باش متفقين؟ سي ان ريال نون نول. هذه هي لوموجينيتي. دابا نشوفوا لاسوسياتيفيتي. لاسوسياتيفيتي لاحظ معايا اسوسياتيفيتي. هنا عندي 4 بوين باش يمكن ليا الرسم. غادي ناخذ قلنا بلي جي هو لو باrycentre هو لو باrycentre ديال AA BB CC et DD. بامكاني ندير لاسوسياتيفيتي دو بوين باغ دو بوين، يعني هاد الجوج هادو ولكن خصو يكون A بلس B ديفيرون دو زيرو. A بلس B ديفيرون دو زيرو و C بلس D كذلك خصو يكون ديفيرون دو زيرو. غادي ناخدو بلي نقولو H سي لو barycentre de AA et BB. وناخدو H ناخدو مثلا L سي لو barycentre ديال من غادي يكون ديال سي سي اي دي دي. قلنا بلي الاش هو لو باrycentre ديال AA BB اي L هو لو barycentre ديال سي سي اي دي دي. بامكاني نكتب بلي جي سي لو barycentre دو شنو غنكتب هنايا H لو بوا ديالها يكون هو A بلس B اي لو بوين L اللي يكون لو بوا ديالها اللي هو C بلس D. من خلال هاد لا غولاسيون بإمكاني نمشي رسم لو بوين جي بكل بساطة. يعني خصها تكون مفهومة لاسوسياتيفيتي فين كنحتاجوها. واش متفقين؟ واضحة ياك؟ دابا غادي ننتقلوا لي كوردوني وناخدو دابا 4 بوين مباشرة ونعرفوا لي كوردوني دو باrycentre. لاحظ معايا غادي نكتبو مباشرة لي كوردوني دو باrycentre. يعني قلنا بلي جي سي لو barycentre de ce système pondéré A B B et C C D D. متفقين؟ يعني شنو نقول على X G et Y G لا بغينا نعرفو لي كوردوني ديالو شنو تنكتب؟ هي A sur A plus B plus C plus D. هنا بما ان عندي الان نكتب اكس بلس بي سور ا بلس بي بلس سي بلس دي. يعني بلا ما نكتب ا بلس بي بلس سي بلس دي نسميها اس. واش متفقين؟ هنا بما ان عندي بي نكتب اكس بي بلس سي سور اس البوان سي غادي نسميه اكس سي بلس دي
sur S fois x d. باش متفقين؟ وهذا هو l'abscisse du point G. بالنسبة l'ordonnée هنا كذلك ندير A sur S fois YA plus B sur S fois YB plus C sur S. عرفتوا شنو هي S؟ يعني بلي يكون شي واحد ما عرفهاش. لا S هي la somme des poids. قلنا فاش fois XC plus D sur S fois هنا راه Y. اسمحوا لي plus D sur S fois YD. نتمنى تكون هادشي واضح ومفهوم. انا كيبان ليا راه ماشي شي حاجه صعيبه، سهله. عرفنا شنو هو لو باري سونتر دو 2 بوين دو 3 بوين دو 4 بوين. دابا شحال ما عطيتك ما تلقاش فيه مشكل، وعرفتي لا بروبريتي فوندامونتال فاش كتنفعنا. دابا نشوفوا ليكزيرسيس لونسومبل دو بوين. خليكم معايا. لا كيسيون ديتيرميني لا ناتور اي لي زيليمون كاركتيريستيك دو لونسومبل او. هاد لونسومبل او سي ان انسومبل دو بوين. يعني كيفاش غادي نجاوب على بحال هاد لا كيسيون؟ هنا عطيك لا نورم دو فيكتور ام ا بلس 2 لو فيكتور ام بي موان لو فيكتور ام سي ايغال لا نورم دو فيكتور ام ا بلس لو فيكتور ام بي. لاحظ معايا هنا كيف كتشوفوا معايا بحال عندكم هنايا ملي كنتفكروا لا بروبريتي فوندامونتال دو باري سونتر. شنو كتقولنا لا بروبريتي فوندامونتال دو باري سونتر؟ يعني اول حاجه ناخذوا سوا جي سي لو باري سونتر دو سو سيستيم. يعني شنو هو لو سيستيم اللي كتلاحظوا كاين هنايا؟ يعني كيف كتلاحظوا معايا باللي انا عطيكم في البدايه ديال شاك فيكتور عندي لو بوين ام. واش متفقين؟ يعني بامكاني نكتب كو جي سي لو باري سونتر دو بوين ا. شحال هو لو كوفيسيون دو بوين ا؟ سي 1. بي دو كوفيسيون شحال؟ 2. باش كتبان لكم هي البوين بي لو كوفيسيون ديالها سي 2. يمكن لي نقول سي لو بوين. لو بوين سي دو كوفيسيون موان 1. لا درت لا سوم 1 بلس 2 موان 1 سي 2. يعني ديفيرون دو زيرو. بإمكاني نكتب كو جي سي لو باري سونتر دو سو سيستيم بونديري. مزيان. pour tout point M du plan, tout point M du plan. شنو كتبنا من قبل؟ que le vecteur MA plus 2 le vecteur MB moins le vecteur MC. شنو كنا كنديرو A plus B plus C. هنا لا سوم شحال عطانا؟ 1 plus 2 moins 1. سمحوا لي بان هاد السيلو شتو هنا قريب يتسالى. يعني ملي درت لا سوم دي كوفيسيون شحال يعطينا؟ اللي هو 2. وغادي نكتب ام جي. هادشي اللي كنا كنديرو من قبل في لا بروبريتي فوندامونتال دو باري سونتر. كنا كنديرو A plus B plus C فوا ام جي. متفقين؟ مزيان. يعني بامكاني نغومبلاسي هاد لا غولاسيون كامله باش ب 2 ام جي. وهنايا شنو غادي ندير؟ غادي ناخد سوا اش بنفس الطريقه. سي لو باري سونتر ديال اش غادي يكون هنايا؟ لو باري سونتر دو ا 1 اي دو بي 1. شنو كتلاحظوا بلي عندهم même poids ou bien le même coefficient, c'est-à-dire que h غادي يكون هو le milieu. قلت une fois يكون عندي le même coefficient وعندي دو بوين غادي يكون h هو le milieu. وبإمكاني نكتب هاد لا propriété fondamentale pour tout point M du plan. شنو غادي تكون عندي؟ لاحظ معايا غادي نكتب le vecteur MA. متفقين؟ هنا عندي le coefficient c'est 1 plus le vecteur MB le coefficient كذلك 1. شنو كندير هنايا؟ A plus B يعني la somme ديال les coefficients هي 2 M. c'est quoi le barycentre de ces points؟ c'est H. M H. واش متفقين؟ يعني بإمكاني نكتب دونك غادي نحاول نهز هادي بحال هكا ونجي نحطها هنايا. لاحظ معايا شنو تعطينا. قلنا بلي هادي كامله شحال؟ سي 2 لو فيكتور ام جي وهادي اللي هي 2 لو فيكتور ام اش حيت سميتو اش. لا نورم
de 2 le vecteur mg c'est la distance mg. C'est 2 la distance mg. وهنا كذلك c'est 2 la distance mh. متفقين 2 تمشي لنا مع 2 لا تبقى la distance mg. نتوما كتعرفوا بلي la norme de vecteur mg c'est la distance mg. باش نكونوا متفقين. ولا كانت عندي k le vecteur mg شنو كتخرج c'est la valeur absolue. يعني الكا بما اننا بوزيتيف غتخرج 2 مي الا كانت موان 2 كانت تخرج ب 2 فوا لا نورم دو فيكتور ام جي سي لا ديستونس ام جي. واش متفقين؟ لا ديستونس ام جي تبقى هكا. هنا نكتب لا ديستونس ام جي ايكال لا ديستونس ام اش. مزيان وانا وصلت لهادي. عندنا جي سي ان بوين فيكس وكذلك الاش عرفناه بلي هو لو ميليو de AB. G, c'est le barycentre de 3 points A1, B2 et C-1. ياك هو G. وبالنسبة ل H بالنسبة ل H هو لو ميليو. وبالنسبة للبوان M هي مجموعة من النقط. هاد مجموعة من النقط كتغير ولكن دائما ملي كتغير كتكون لا ديستونس MG إيكال لا ديستونس MH. يعني يمكن تكون البوان M هنايا باش نقول MG إيكال MH. يمكن تكون الام هنا باش يمكن لي نقول الام اش اللي هي ام جي. ويمكن لها تكون هنا يمكن لها تكون هنا يمكن لها تكون دائما كيف ما خديت. يعني هاد النقطه هنايا شنو كتعطينا باللي لا ديستونس ام جي كتساوي لا ديستونس ام اش. يعني شنو كيشكلوا لي هاد مجموعه من النقط ملي كنبقى دائما هنايا شنو كيشكلوا لي سي لا ميدياتريس دو سيغمون جي اش هو واسط القطعه جي اش. وغادي نكتب l'ensemble de points M est la médiatrice de segment GH. واش متفقين؟ فهمنا كيفاش نلقاو لونسومبل دو بوين؟ غادي نزيدكم واحد السؤال واحد اخر باش نساليو l'ensemble de points. الله يخليكم معايا ونمروا لا كيسيون نيميرو 2. هنا عطيتكم لا نورم دو فيكتور ام ا بلس لو فيكتور ام بي بلس لو فيكتور ام سي ايكال 3. يعني اول حاجه شنو قلنا نكتبوا سوا جي لو باغيسونتر. هنا كيف كتلاحظوا معايا عندي لو ميم كوفيسيون يعني يكون جي سي لو سونتر دو غرافيتي دو تريونغل ا بي سي لان عندي 3 بوين سي ان تريونغل. قلنا بلي G c'est le barycentre de A1, B1 et C1. واش متفقين؟ كتشوفوا لي كوفيسيون 1 1 1 مزيان. pour tout point M du plan يمكن نكتب la propriété fondamentale du barycentre اللي تكون هي 1 le vecteur MA plus 1 le vecteur MB plus 1 le vecteur MC. بلا ما نكتب 1 لأن 1 fois le vecteur MC c'est le vecteur MC. متفقين؟ وهنا كندير A plus B plus C يعني la somme du poids اللي يكون هو 3 MG. دو شنو يمكن لي نكتب بلي le vecteur MA plus le vecteur MB plus le vecteur MC là تولي لنا هي la norme de 3 le vecteur MG. واش متفقين؟ قلنا بلي هادي كامله راه هي هادي باش عوضتها ب 3 le vecteur MG. لاحظ معايا شنو نكتب هنايا. قلنا بلي la norme de 3 MG بما ان 3 بوزيتيف هنا تخرج ب 3. La norme de vecteur MG, c'est la distance MG. La distance 3MG égale à 3, donc MG égale à 1. Ça fait? لاحظ معايا قلنا G c'est un point fixe اللي هو يكون le centre de gravité de triangle ABC. متفقين؟ حنا لقينا شنو هي G. بالنسبة للبوان M لاحظ معايا بلي البوان M دائما كتبعد على البوان G بان يمكن نسميوه 1 سنتيمتر او بيان 1 متر. يعني دائما كيف ما خديت انايا 1 شنو كنلقى لو بوان ام
الا خديت هنا ان هنا كنلقى البوان ام لان لا ديستونس جي ام سي ان. لاحظ معايا لا ديستونس جي ام سي ان. الا خديت مجموعه من النقط هنا ام هنا ام هنا ام هنا ام شنو كتشكلوا؟ سي ان سيركل de centre G et de rayon 1. Donc, l'ensemble du point M, c'est le cercle, le cercle de centre G et de rayon 1. نتمنى يكون هادشي واضح ومفهوم. الا كان شي سؤال ولا شي اقتراح خليوه لي في لي كومونتير لتحت. الدرس راه بسيط، بقاو لينا التمارين. غادي ناخذوا دي زيكزيرسيس دو كونترول، غادي نحاول كل نهار نوضع لكم تمرين. غادي يطلع لكم تمرين هنايا اللي غادي نقوم به ان شاء الله بحول الله في الحصه المقبله او في الفيديو القادم. يلا تهلاو في راسكم، مع السلامه.